اكو فد واحد مرته معشيته فاصوليا. ايه، وبصل. ولا ثوم. مغطيته بالحاف ونايمه. اشتغل عنده بالليل. اكو فد شيء اشتغل عنده. قام يعزف بوق بالليل. شلون؟ ايه. فقالت له، فزت بالليل على صوت قوي من هاي الاصوات. هو شنو؟ شنو بوق؟ ايه. المهم قالت له شنو هذا الصوت؟ قال شو القضية؟ الشركة تودي لي مسجات. قالت له هذا خامس message من السادس. شو القضية؟ ايش بيك؟ هسه الشركة تودي لك هاي الريحة شنو؟ قال يمكن ال SIM card حقك. سوي like واشتراك حتى تصلك الحلقات القادمة. مو تنسون، يلا اشتركوا جوا جوا جوا، دوسوا اشتراك حتى تشتركون بالقناة توصلكم الحلقات القادمة. يلا bye.